بواسطة العلم تستطيع تغير نفسك. ليش تغير نفسك؟ لأن هذه الليالي، ليالي شهر رمضان المباركة، كل ليلة تفرغ نفسك أن تقرأ أدعية أهل البيت. اقرأ باسم ربك. عندما تقرأ أدعية أهل البيت تتدبر في مضامينها، لا سيما مثلا دعاء الافتتاح، تعال تدبر في مضامينه. يا سبحان الله، تجد عندك حالة يوما بعد يوم بعد يوم، وهكذا إلى أن تجد نفسك متغير. تقدر تغير نفسك بواسطة العلم. أنا ما أتكلم أحبتي عن العلم ككل، العلم الثورة الصناعية والتكنولوجيا الحديثة وكذا، لا لا، أنا خلينا ويا شهر رمضان. لا، يعني هاي شغلتنا احنا منبر الحسين، يوظف تربية الروح. خلينا نتكلم عن الجانب هذا فقط، يعني ما نريد نتوسع. تقدر تغير نفسك إلى الأفضل، إلى التقدم. كلكم مؤمنين موالين، ولكن هنالك نسب مختلفة. الآن انظر إلى بعض أهل العلم غيروا العالم كله، غيروا وجه الحياة. استطاع العلامة الحلي أعلى الله مقامه أن يغير عالم بأسره في 5 دقائق، في لحظات. العلامة الحلي غير إيران من قوم ينصبون العداء لأهل البيت عليهم السلام، شر عداء، كانوا متعصبين هم وحكامهم، وجاء العلامة الحلي وغيرهم إلى موالين يذوبون في الولاء. شخص واحد خلال 5 دقائق. بالله عليك، نحن الآن عندما ننظر إلى إيران وننظر إلى هذا الولاء وإلى الشعائر الحسينية أيام كربلاء، مع أن هنالك أراد من أراد أن يحارب الشعائر في إيران وباء بالفشل الذريع نتيجة العلامة الحلي. العلامة الحلي استطاع يغير عالم. ويمكن فترات الزمن تختلف. الآن شهر رمضان 30 يوم، قد أنت تغتنم هذا الشهر المبارك وتغير حالك إلى ما لا يغيره غيرك 100 سنة. خذ مثل حبيب ابن مظهر: أنا حبيب وأبي مظهر، فارس هيجاء وحرب تسعر. كان صحابيا للنبي صلى الله عليه وآله ولأمير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليه، إلى أن بلغ من العمر ما بلغ 70 عاما على بعض الروايات. وشاهد، خل قلبك عندي، وشاهد صحابة المولى صرعى على أرض كربلاء. الموت سوف يأتيني ويأتيك، لكن فرق بين أن يموت الإنسان على منبر الحسين صارخا معولا وحسيناه، وبين أن يموت على فراشه تلك الموت الخسيسة التي كان يبغضها أمير المؤمنين. يقول: تبا لمثل هذا الموت، والله ل1000 ضربة على رأس علي يخوض حربا ويموت هناك أفضل من أن يموت على الفراش. ولذلك يوم هوى بأبي وأمي في المحراب فرح واستبشر، قال: فزت ورب الكعبة. هي موتة شريفة، موت الموت. فحبيب بن مظهر الأسدي لما نظر إلى هالموت المقدس بكى، يعلم أن علي بن أبي طالب، لأنه عنده علم البلايا والمنايا، يعلم أن أمير المؤمنين عليه السلام سيغادر الحياة بعد عام، وهو لم يمت معه.
التفت إليه أمير المؤمنين عليه السلام، وأنتم تعرفون القصة. بكى حبيب بن مظهر. مما بكاؤك؟ قال الأصحاب نالوا وسام الشهادة. أنا يا أمير المؤمنين صاحبك حبيبك، أكو شيء في ديني في عقيدتي اختنق بعبرة مولاي أمير المؤمنين. أنا ذكر الحسين يفطر القلب. قال لا يا حبيب، لا تقل هذا، قل غيرها. إن لك موتة هي أشرف من موتة الأصحاب في يوم صفين أو يوم الجمل، وهي موتة أعظم من موتة تحت لوائك. قال تلك بين يدي ريحانة رسول الله. شوف شلون كان حبيب بن مظهر يعيش حالة ترقب، يوما بعد يوم، يوما بعد يوم يحارب الشيطان إلى أن قدموا له الإغراءات الكبيرة، وهو يتوارى من القوم من سوء فعلهم، ويرسل خادمه خارج الكوفة متخفيا في سبيل أن ينال وسام الشهادة. شخص آخر نال الوسام في خلال 5 دقائق. شوف التوفيق كيف، 5 دقائق. شوفوا يا شباب، كلكم أنوار هنا، مو صعبة إذا يخرج شهر رمضان المبارك ونجد من بعض الأحبة أنه تحول إلى ولي من أولياء الله، فالحر من مجرم. أنت عندك أرضية، أنت عندك ولاء، أنت عندك قلب حي، أنت عندك استعداد، أنت عندك إمكان ذاتي. لكن هذا كان مجرم جعجع بالحسين وبأبناء الحسين، خير نفسه بين الجنة والنار. خلال 5 دقائق ينتقل من عالم الجحيم إلى عالم عظيم وكبير لا يناله أحد. استشهد، صار بصف حبيب خلوا له قبر خاص، بواب الإمام الحسين عليه السلام. ولاحظوا يا شباب الفرق، والله ما أقدر كل شيء أحكيه، والله، بين بواب النبي أنس بن مالك يكذب ويفتري على الله وينكر ولاية أمير المؤمنين، وبين بواب الحسين ولي من أولياء الله. شوف هاي المقاييس، تقدر تحكيها؟ ما تقدر تحكيها. هذا بواب وذاك بواب. عالم منذ أناعم أظافره كان حبيب بن مظهر عالما فقيها. لذلك الإمام الحسين عليه السلام لما وقف على مصرعه قال رحمك الله يا حبيب، لقد كنت عالما فاضلا تختم القرآن في ليلة واحدة. من هو منا احنا الآن إذا خلصنا المجلس يروح للبيت ويقرأ القرآن وينام على القرآن؟ من منا؟ إن شاء الله كلكم. وتبلغون الشباب، كونوا دعاة خير. لا تجي لهذا المجلس وتحصر على نفسك تقول أنا أريد أستفيد فقط، جيب غيرك. كونوا دعاة خير، ادعوا الناس إلى البركة، إلى الثواب، إلى الأجر. حبيب بن مظاهر أو مظهر الأسدي 70 عاما حتى وصل إلى هذا المستوى. ويا سبحان الله، الحر في 5 دقائق خلوا له قبر بوحده. يلزم علي وعليك وعلى الفقهاء والمجتهدين والعلماء أن يحثون الخطى نحو قبره إجلالا له. قضية العباس قمر العشيرة
عليه السلام لما كان وين؟ كان على نهر العلقمي، وجود فيه سر والله، لأن بعض أرباب المنبر، وهذا من المكاشفات اللي عنده رحمه الله، يقول لما جاء الحسين عليه السلام إلى قمر العشيرة أصر عليه أن يحمله إلى المخيم. قال له أنا حملت القاسم، حملت علي الأكبر، وأنت أعظم وأكبر من هؤلاء، كيف أتركك أخوي؟ قال له لا اتركني. يقول له حسين يا زغرة زماني، الله يرحمك يا ابن نصار، يقول له حسين يا زغرة زماني تراها نحلت سكنة عظامي، درخص لي أريد ألحق أعمامي، أريد الثار قلبي دم يفور. يا أخوي حسين خلينا بمكاني. ليش؟ لأن هنالك سر إلهي حتى يبقى قمر العشيرة مقاما شامخا له، تروح تزوره. هذا كله بالعلم، كله بالعلم. العباس كان عالما، كيف لا وكان هو تلميذ لأمير المؤمنين. مو اكو واحد من بعض أهل العلم كان مغرور مغفل مسكين، جالسين بمجلس يذكروها العلماء القصة هذه، فتباهى بنفسه قال أنا أحسن من العباس. إي والله، ترجعون للمصدر. قال أنا أحسن من العباس. ليش؟ لأن هذا عنده علم ما عنده تقوى، ولولا التقى لكان أعلم الناس إبليس. هذا إبليس. قالوا له اتق الله يا رجل. قال لا، شو يفهم العباس؟ أنا عندي علم الفلسفة وعلم الكلام وعلم اللغة وعلم البلاغة وعلم النحو وعلم الصرف وعلم الأصول وعلم الفقه وعلم الرجال وعلم كذا ويعدد وكذا، أنا بحر. أصر على مقالته الشريرة. في الليل جاءه قمر العشيرة رحمة به والله، لأن لو تركه العباس لدخل النار من أوسع أبوابها، تبا له ولأمثاله. من يجرؤ على هذا الكلام؟ لكن حبا له ولهدايته جاءه العباس. حكى وياه حكاية، قل له عمي أنت من أستاذك؟ درست عند من أنت؟ شيخ فلان، شيخ علان. قال له أنا أستاذي أمير المؤمنين، أنا تلميذ علي بن أبي طالب، أنا ربيب الآية الكبرى والنبأ العظيم. أنت ايش تحكي؟ أنا تلميذ الحسن والحسين. شو القضية؟ عالم فاضل. فبالعلم الإلهامي يقدر الإنسان أن يصل، كلما تقرب إلى الله تبارك وتعالى ازداد فيضا.